بسم الله الرحمن الرحيم. آه، أنا في فجر الخميس 30 يناير. الساعة داخلة على 1 صباحا. فجر الخميس 30 يناير 2025. كمان يومين عيد ميلادي 54، يوم السبت القادم 1 فبراير هيبقى عمري 54 سنة، وأتمنى أن ربنا يتقبل الأعمال الخيرة أو الأعمال الصالحة ويتجاوز على أي أخطاء وقعت فيها. أشكر كل عيلتي وأصدقائي وصديقاتي في مصر وفي الدول العربية على من قدم لي التهنئة، وأتمنى أن الواحد يعني يحاول بقدر الإمكان ربنا يلهمه للعمل الصالح ويظل على مبدأه. فإن لم أسعد أصدقائي أو من حولي فلا أؤلم. الحاجة اللي أنا هتكلم عليها النهاردة الذكاء الاصطناعي والقيمة أو الثروة الحقيقية اللي أنا باجي من ما زلت أنا مركز عليها: الكفاءة والثروة الحقيقية لأي مجتمع، أبنائه، والاستثمار في التعليم واكتشاف الموهوبين، لأن دي القوة الحقيقية في عصر المنافسة الشرسة، في عصر السيطرة، في عصر التحكم، في عصر كل ما تتخيلوه العصر اللي احنا عايشين فيه. وبالتالي أي حد أو دولة أو مجتمع متخيل اللي هو هيكون له أثر اللي هو يعتمد على الآخرين، انسوا. كله بيبان كفاءتك وقيمتك ووجودك وتأثيرك بالعقول اللي انت تحافظ عليها بتوع الوطن بتوعك. أما الأسلوب الطارد للكفاءات والعبقريات دي أكبر خسارة ضخمة جدا. لابد اللي احنا نحافظ على أولادنا العباقرة، مش المصنعين والكلام اللي احنا بنقول عليه كده الادعاء. لا، العباقرة الحقيقيين، ويوجد مصريين كتير عباقرة، لكن لسه لم نقدر أهميتهم ولم نهيئ البيئة لاكتشاف العباقرة الآخرين. سبب كلامي ليه وأنا دايما بتكلم وأنا بعتبرها دي الثروة الحقيقية لأي مجتمع: العقول البشرية. ديب سيك اللي هو الشركة الصينية اللي لسه طالعة بقالها سنة ونزلت الR1، التطبيق اللي عمل قلق على مستوى العالم. أما تشوفوا هز عرش أمريكا في مجال التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي، اللي هي يعتبر أمريكا هي المسيطرة. شركة شركة ناشئة تم إنشائها في أواخر 2023 تقريبا، نوفمبر أو ديسمبر، يعني تقريبا ما كملتش 13 شهر، ثم تطلع بتطبيق مرعب مجرد ظهورها اللي هو الR1. منافس شرس بالعكس، يعني تقريبا هيمن على أو خرج أو أثر تأثير وجودي على الشات جي بي تي اللي تقريبا رأس ماله تم استثمار بالمليارات وداخل على التريليونات. أول وجود للشركة ديب سيك انهيار في البورصة، أكتر من 2 تريليون دولار خسرتها. رعب الرقائق الإلكترونية اللي كانت انفيلد أو حاجة، تقريبا شركة أمريكية مهيمنة عليها. الشركة بقى تنشئ حاجات زي كده. العظمة كلها اما تيجي تقارن بالرأس مال
شركه شات جي بي تي اللي هي تقريبا اوبن بتاعت اللي هي تقريبا، او الشركه بتاعت اوبن اي الامريكيه، استثماراتها عامله ايه بالمليارات وحاجات زي كده. ودي شركه من صندوق تقريبا الصيني، كل رأس مالها 5 مليون و6 من عشرة، 5 مليون 600 ألف دولار كل رأس مالها. تحجم بالعكس تكون خطر رهيب على شركات مليارية أو تريليونية، خسرت البورصة الأمريكية أكثر من 2 تريليون. كل ده يرجع لمين؟ العقل. عقل. محدش جه قال ما ينفعش، ما نقدرش، شوفوا رأس مالهم تريليونية، شوفوا هم مهيمنين. لا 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 لا، فهموا الاحتياج فعلا الاختراع. فهموا ان الكفاءة مش رأس مال، الكفاءة الحقيقية والقوة الحقيقية عقل. فتطلع شركة رأس مالها 5 مليون و600 ألف دولار تحجم وتخرج وتأثر وتعمل رعب. كان رئيس أمريكا ترامب بيقول لك ده الإنذار المرعب. في جنون تقريبا عليهم هاكر رهيب وهجوم شرس وحاجات زي ما بيقول لك اللي هم اخترقوا الملكيه الفكريه ومش قادرين. يعني لما تيجي تشوف، تيجي تقول ان شات جي بي تي قايم على 12,000 رقائق الكترونيه، تيجي تقول لك دي قايمه على 2000. ازاي بالجوده دي والسرعه دي والكفاءه دي، ثم الفري مجانا. يعني يقول لك ان شات جي بي تي الاشتراك الشهري للشركات 200 دولار، للافراد 20 دولار، وداخلين فيها ملايين. فتخيل لما تيجي شركه براس مال بسيط تقدم خدمه تفوق على الشات جي بي تي وفري مجانا. الموضوع مش عمليه فري بس، انت معناها اللي بيقول لك في ترند عالمي في عمليه التسطيب وتنزيل هذا اللي هو الار 1 بتاع ديب سيك بشكل مرعب. وبالتالي انت بطريقه غير مباشره رغم اللي هي فري هي هتستفيد، لان كل شركاتها هتبقى منبثقه من تحت نظرها. خلاص القول في الصراع الرهيب والغير، يعني انا بقول عليها لا يخضع على اي قواعد منطقيه. امريكا بتحارب اوروبا بشكل مرعب ولا تلتزم باي قواعد، مجرد اللي حد طالع عامل لها رعب. خلاص الامر اللي انا بركز عليه ان براس مال ضعيف بسيط لا يقارن طلع منتج عامل رعب لامريكا، لقيم هيمان على الذكاء الاصطناعي، دمر او بلا عمل انتكاسه رهيبه لشركات في التكنولوجيا وتكنولوجيا المعلومات. كل ده بسبب ايه؟ العقل. بسبب ايه؟ اللي انا ما بقاش فكره التبعيه، ما ينفعش فكره المطلق اللي وابقى خايف اقول لك فلان وما عنديش الكفاءه وما عنديش الفلوس. هي اهم حاجه فكره البيئه، فكره الايمان، فكره الخروج عن الناس المطبلطيه والناس النمطيه والناس اللي حافظه مش فاهمه والناس العبيد للغرب، ويقول لك ما ينفعش، انت ازاي انت تقدر، الناس دي بتستثمر مليارات، بالعكس تريليونات. لعل وعسى يكون دي درس لكل مجتمع يدرك ان قوته الحقيقيه في الموارد البشريه، اهل بلده، استثماره الحقيقي اللي يهيئ البيئه لاكتشاف المبدعين. وانا مقتنع ما زلت بكررها، مقوله اينشتاين، البرت اينشتاين، اما قال على مستوى العالم في كل مجتمع 2% اللي بيفكروا، 3% متخيلين هم بيفكروا، و95% تابعين اللي هم المقلدين النمطيين المعلبين اللي هم حافظين مش فاهمين مهما كان معاهم درجات الدكتوراه وحاجات زي كده. لكن النبغاء والناس العباقرة لازم يبقى هناك بيئة تكتشفهم، واللي يكتشفهم واللي يحط المعايير عبقري مش ناس نمطية، لأن دايما نقول فاقد الشيء لا يعطيه. خلاص الأمر اكتشفوا المبدعين بطرق إبداعية وهيئ لهم البيئة، لأن دي الثروة الحقيقية لأي مجتمع. هي دي اللي هيبقى لك مكانة في العالم، بالمبدعين اللي عندك هم اللي هيكتشفوا كل الأدوات اللي يأثروا ويغزوا ويترجموا الحاجات دي لرأس مال مرعب. إذا اكتشفت المبدعين بأقل إمكانيات ممكن وينافس شركات عالمية. كل سنة وانتم طيبين، وإلى اللقاء في فيديوهات أخرى إن شاء الله قريبا إن شاء الله.